ايش خيو زين هذا سوري مش لبناني اي خيو سوري مش لبناني هذه سوري لا احنا لبناني اي احنا نقول خيو اوكي اي الاخت من وين من لبنان من لبنان هذه اختي فريدتي ابوي تزوج في لبنان وجاب هالقمر عجل ويش مفكرين خواتي وهذه بعد اختي من ام فالفه من مره فالفه مالت ابوي من وين كولومبيا من كولومبيا شفت ابوي صاير من بطوطه يسافر من بلد لبلد يجيب لي خواتي هي بعلم شو سالفتي خيو شفتي هذه الغرفه هذه من هذه مالت عرسي غرفة شوفي كيف الأول يحطوا فيها زينة يلبسوها الأقمشة من جميع الجهات ما عندنا ورق جدران الحين اللي سووهم هذا ورق الجدران حقنا هالأقمشة الحليوة وهالمناظر الجميلة الطاووس عندنا رمز أيام زمان هذا الطاووس شفت شلونه وهذه الفانوس والشغلات وهذا البلنق اللي أني انام عليه احلامي كلها على هالبلنك هذه إيه الحمد لله رب العالمين إيه وشعور شتين اليوم وياك يا اختي ايش وشعور ايش جماعه الكسب وجودك كمان الله يسلمك انت احلى شيء بهالحفله كلها انت يا بعد قلبي يعني ما اقدر تقول كذي الدحين ترى اصدق روحي بالضحك ايوه زين قناتي دام الحين زرتوني وجاي من هذا تتغدوا وياي بسوي لكم سمك يي تسلم يا سامي انا البحر دقيقتين اروح افلسي الشبكه كذي واجيب هذا وانا شنو شغله اي بسوي لكم اليوم سمك تبغى هوامير لو تبغى هذا فسكار ايوه اطيب الاطيب الصافي صافي جنن اي خلف ابوي بسوي لكم صافي والله جواف بعد جنن الجواف تعرفين انواع السمك لا ما بعرف انواع سمك ما تعرفين انواعه لا ما بعرف كثير وش اللي تعرفين الحمول ناجل زين اسالي هل لها يعني مبسوطه هي لو مبسوطه are you happy here very nice very nice اي انا بعد happy very nice i am happy very nice same you same you i love you i love you i love you you my sister yes my sister Welcome.